شو هاي الشجرة اللي عم تتحرك؟ فارة هونيك، فارة، فارة. كده في رجال هونيك، الله أعلم مين هو. اطلعوا شوي، والله العظيم خايفة، الدرج كتير عالي، اصحكم لا عاد تطلعوا. يا ربي وين ليليان؟ اينور، توبا، انتم المسؤولين. يا عمري لا تبكوا لا تبكوا. عم نركض اليوم انا والبنات. يا بنات يا بنات، يا ليليان وقعت بالارض. يا لك لوين جبتونا؟ يا رجليها انجرحوا ليليان. اليوم اينور وتوبا وهيلين وهيفي قال ماما خلينا نروح نتمشى. شوفوا نحن وين هلا؟ اينور وين هلا نحن؟ ماما لساتك موجوعة؟ معكم شي محرمة يا بنات؟ يلا هاي المحرمة على ايه حطيها على رجليها لليليان. يا عمري ليليان وقعت بالارض. اينور، اينور خانم وين نحن هلا؟ هي وين جبتينا انت وتوبا؟ يعني عم تحكوا لها خلينا نتمشى، وين هلا نحن؟ شو هالمكان اللي نحن هلا فيه؟ هي شو تعرفي؟ أنا بابا مرض. اينور وتوبا اليوم قرروا انه يمشونا معاهم ونركض بالطرقات. بابا مرض. بس هلا نحن وين؟ والله خدي الجوال اتصلي بعمك جمال. اتصلي فيه ولا جمال؟ اتصلي فيه. ايه خليه يعرف نحن وين، او بالاحرى في عندك انترنت تفوتي على الموقع تبعنا. اينور فوتي على الخريطة. ما عندك انترنت؟ ما في شبكة كمان تتصلي بعمك؟ خلينا نمشي شوي لقدام، شو شوي لقدام بلكي نلاقي شيء. تعالوا تعالوا، هذا آخرة اللي بيجي معاكم. قال شو بدي الحقهم. اعطيني اعطيني الضوء تبع التليفون، هاتي اينور، اعطيني اعطيني التليفون اينور، امسكوا فيا لليان منيح. يا الله شو هاد؟ وين هون يا ترى؟ هلا البيت تبعنا وين صاير؟ شو وين البيت يا ترى تبعنا؟ توبا انت ما بتعرفي وين البيت؟ هيلين ماما، ماما بتعرفي هذا المكان شي؟ هيفي ماما بعرف شو هذا المكان. لك ايه والله في هون دكاكين. خلينا نشوف، قال في هون دكاكين يا جماعة. امسكيها امسكيها لتضيع، هاي على طول بتضيع. يا امسكوها للي توبا، اينور امسكوا ايديها لليان منيح. شو؟ شو هذا المكان يا ربي؟ كثير غريب هذا المكان. شوفوا هذا المكان، شو هالمكان يا الله؟ كأنه هدول مستودعات اينور. لا تخوفونا مشان الله. هون نحن بمكان كله مستودعات على ما اظن. تعال تعال نقرا هون شو مكتوب على هاي اللوحة. في لوحة هون. اوه هون مكتوب هدول مستودعات برغل، ما بعرف. خدي خدي الجوال، جربي تاني مرة اتصلي بجمال بلكي لقطت الشبكة. أنا yukarı çıkalım bak orada bir tane merdiven var. في درج وراكي كمان. خلينا نطلع على الدرج نشوف إذا في شبكة ولا لا. مبلا مبلا، لا تطلعوا انتم كلياتكم. توبا توبا انت ضلي عند ليليان، خليها ما توقع، نحن نطلع على الدرج. Annem abla Aynur ve ben gideyim, diğerleri burada kalsın. ايه تمام، نروح نحن ثلاثتنا وبنخلي ليليان وهيفي هون. هيفي ليليان لا تطلعوا، ها ليليان لا تبكي لا تبكي، بدنا نشوف الشبكة. توبا خدي خدي التليفون، توبا خدي خدي التليفون، جربي اتصلي فيه لجمال. اينور اينور خليكي عند ليليان، انا راح اطلع. تمام. هيفي انت شو طلعك على الدرج؟ ما في شبكة كمان، نحن فوق بأعلى الدرج. شو صار؟ اطلعي اطلعي شوي، اطلعوا شوي، والله العظيم خايفة، الدرج كثير عالي، اصحكم لا عاد تطلعوا. بس بس توبا ما تطلعوا كثير. يا الله ما في شبكة. تمام انزلي انزلي. هيلين ديري بالك. بسم الله يا ربي، وين بدنا نروح هلا؟ Bir tane fikir geldi. شو اجى ببالك؟ Bu dükkanların içine girelim, belki birisi var. شو؟ هذا حرفيا جوا مستودع. Anne, burada bir ceket var. Ceket. هذا للعالم. بسم الله الرحمن الرحيم. شو هذا؟ يا هدول جبال برغل. هذا برغل. شو بدنا نعمل؟ نحن ما بنعرف وين هذا المكان. ها؟ ايه هذا برغل. يا ريت لو جمال كان هون. انا شو بدي اعمل هلا؟ هذا درج ثاني على فكرة. تطلعوا على الدرج؟ اينول اطلعي على الدرج، شوفي الشبكة. هيلين هيفي لا تطلعوا، لا تطلعوا انتو، لا تطلعوا على الدرج، كثير عالي، كثير كثير عالي الدرج. يا بسم الله. ليليان، ليليان ماما لا تروحي. توبة خليكي عند ليليان، توبة خليكي عند ليليان. عم ندور على مكان فيه شبكة يا جماعة. هيفي لا تروحوا. Anne, çimentolar kırılıyor. Evet yenge, burası çok tehlikeli. يا الله. Taşlar var. Tehlikeli burası. لا تروحوا، لا تروحوا، كثير كثير خطير. Burada bir نحن حاليا بهذا المكان اللي ما بقلك شو غريب هذا المكان. شو ماما؟ Lilyan nerede? ليليان كانت عند اينور وتوبا. توبا اينور وقت طلعتوا على الدرج حكيت لكم ديروا بالكم على ليليان. وين ليليان؟ Lilyan nerede? هيلين وين ليليان؟ Gel o koltuğun yanında, gel koltuğa bakalım. وين؟ عند الدرج هداك؟ خلينا نشوف، خلينا نشوف. Koşun koşun. ليليان، ليليان ماما وين ليليان؟ هون كنا آخر شي نحنا. ليليان، يا ليليان ماما وين هالبنت؟ Lilyan nerede? يا ربي وين ليليان؟ اي نور توبا انتم المسؤولين. Bilmem, en son bunların yanında. حكيت لكم ديروا بالكم على ليليان. يا ربي. Anne abla Tuğba'nın yanındaydı. كانت عندك يا توبا. Anne. شو ماما؟ Taraflara gitmedik o taraf. لا ما فينا نروح لمكان تاني، لازم نضل هون لحتى نلاقي ليليان. يا عمري لا تبكوا، لا تبكوا. ليليان، ليليان، النجم ماما وينك؟ Belki o tarafa gitmişti. لا تروحوا على مكان تاني يا ربي، بخاف نضيع أكثر. ليليان، O taraflara bakalım, belki o taraflara gitmiş. ما بعتقد. وين ليليان؟ Kaybolmayın, gelin. ليليان، ليليان وينها؟ هيفي وين ليليان؟ يا ربي. اي نور طوبة انا قلت لكم خلي ليليان عندكم، انا حكيت لكم ديروا بالكم عليها، بس الحق علي انا. Zaydın ne zaman? Bilmiyorum ki. Anne, Lilyan Lilyan gezmeyi çok seviyor. Oraya gitmiş olabilir. يمكن تكون مشيت لهونيك، خلينا نروح لهونيك. Hayır, bence gitmemiştir. Bence gitmiştir. لا لا بتكون مكان، لا لا يمكن لساتها هونيك. انا بعتقد ليليان بتكون بالمكان. Bütün dükkanların içine girelim. ايه خلينا نشوف الدكاكين. صحيح تمام، دوروا دوروا. ليليان يا ربي رجعنا لأول مكان. Nerede? ليليان Oraya da bakalım. جربوا اتصلوا بأبوكم بجمال. اينور، اينور شوفي الشبكة، ما اجت الشبكة. Anne, Biri hiç çekmiyor. يا ربي لك لك كيف هذا مكان الشغل وما في شبكة؟ كيف؟ شوف هذا الطرف، وين نلاقي البنات؟ المكان كتير. صوت كلب مو؟ الله هذا كله برغل ما شاء الله. حرام لا تدعسوا هالبرغل برجليكم، جناه. ليليان، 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 Lilyan neredesin? Anne, burada bir tane. ليلي ليكو ليليان، ليليان قاعدة هنيك. هلا شفنا هون ليليان ماما. Neredeydin sabahtan beri? ليليان وين كنتي ماما؟ ليش ما عم تحكي؟ Anne. ليليان. Anne. يا الحمد لله لقيناها لليليان. يا عمري ليليان، اخواتك كثير كانوا عم يبكوا عليكي. امسكي ايديها لليليان منيح. تعي تعي ماما، لا تفارقوها لليليان. ها ليليان روحي لعندهم، امسكوا امسكوا ايديها لليليان. في رجال هونيك. ركضوا ركضوا، في رجال هونيك، الله اعلم مين هو. يا الله. هلا انتوا بدل ما عم تركضوا منه Belki adam bize yardım eder. لك ايه خلينا نروح لعنده. قال نحن عم نركض منه، نحن لازم نروح لعنده. خلينا نروح لعنده للزلمه. Bir saniye durun. شوفي. Adam burada değil ki. اي والله، وين الزلمة؟ كان هونيك. Değil. ندوري عليه. بسم الله، بلكي Bence de bak. بلكي مانو انسان طبيعي. بسم الله الرحمن الرحيم. Bizi korkutma. ما عم خوفكم، بس انه ليش اختفى فجأة؟ يلا ركضوا ركضوا على الطرف الثاني. أنا عطشانة. عطشانة؟ معي هاي قنينة المي بس فيها بس شوي، لا تشربيها كلها. Suyumuz bu kadar mı? بس هذا اللي ضل معانا نحن يعني. Hepsini içtim. لا تشربيها انت لحالك. لا تش... يا يا Bir tane kavga ettik öyle düştü. Yenge şimdi ne yapacağız? شو بدنا نعمل هلا يا ربي؟ ماما أنا عطشانة. والله وانا كمان عطشانة. Yenge biz de susadık. Evet. يا ترى رح نلاقي مي هون؟ شو رايكم ندور على مي؟ كيف نروح على البيت؟ ليش نحن بنعرف وين نحن؟ Su da gitti. Birazcık suyumuz vardı o da gitti. يا جماعة حرفيا نحن هلا Yenge bu taraflara bakalım. حلقنا نشف، ما في مي. Anne anne o taraflardaki oraya da. ما في يا ماما، ما في. Anne bir musluk falan var. شو هذا المكان؟ شو هذا المكان يا بنات؟ Yenge burası çok korkunç. يا ربي اذا يطلع هون عالم. Bakalım. Anne خلينا نروح لهونيك هيلين. abla Tuğba nerede? Sonra وين طوبة؟ Sonra arabaya gitti. طيب بلكي تكون ضاعت مننا. توبة توبة هون كانت، هلا هون كانت. Tuğba. توبة توبة. Yenge nerede? معاه تليفون توبة؟ يي على عقلي، قال معاه تليفون، ما لو في تليفون كنا اتصلنا بجمال. توبة Tuğba. توبة. Neredesin? Yenge kardeşim nerede? وين اختي نور؟ وين توبة؟ توبة. Neye bakalım? توبة، خلينا نمشي شوي لقدام. توبة يا عمري انتي. توبة توبة توبة، انا سامعة صوتها لتوبة. وين صوت عم يجي؟ Orada sanki وين صوت؟ وينه؟ توبة. Yenge bence o taraflardan. توبة. Anne burada. Anne burada. وين؟ توبة، لك وين سامعين الصوت نحن؟ Yenge ses hangi taraftan geliyor? كأني هونيك. اركضوا اركضوا على هذاك الطرف. اهالين امسكي ايديها لليان. توبة توبة، عم نحن سامعين صوتها حرفيا بس ما بنعرف وينها بهذا المكان المستودعات. توبة عن جد هذاك الطرف. اخ اخ توبة، وين كنتي؟ Buraya bu tarafa geldim. عم تدوري على مي كنتي؟ يا عمري في فارة هونيك، فارة فارة فارة، لك رايحة بين الفيران. ولك يا مجانين عم تركضوا من فارة، عم يركضوا من فارة هدول، عم يركضوا من فارة هدول. شو؟ فارة؟ أنا أضرب منكم، في فيران كتير. يا لا تروحوا هونيك، لا. Hadi gelin bakalım. لك لا، كيف تفوتوا لهونيك؟ أنا عطشانة كتير. Kimse yok mu? في حدا هون؟ Yenge kimse yok burada. حدا هون؟ Yenge bu. Yenge buğday var. Kimse في شي عم يتحرك هونيك، حركات فار. ها في صوت كمان. قولي على قهوتي. وين؟ يا الله. على فكرة لكم شيء، على فكرة نحن هيك عم نضيع أكثر. خلينا نروح على المكان اللي اجينا عليه أول شيء. Geldiğimiz yere bakalım. خلينا نروح لهونيك، نحن عم نضيع حالنا أكثر هيك. الله. Hayır anne oradan gelmiştik. وين؟ O taraftan gelmiştik. يا الله يا الله. جردون، يا جردون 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 يا جماعة، جردون يا الله. جردون عن جد عينون. Gittikçe kayboluyoruz. يا عم نضيع. Yenge يا ربي والله العظيم وانا كمان كثير عطشانة. خلينا نقعد بالارض شوي. عدوا عدوا. ايه ما اجت الشبكة. ساعات قهر، ساعات. قديش ساعة؟ قديش ساعة؟ 12. صارت الساعة 12 بالليل. معقول جمال ما عم يدور علينا؟ اي والله حاسة حلم، انا حاسة حالي بحلم gerçekten. شوفوا المكان. شو نعمل طيب؟ نطلع. توبا هيفي، توبا هيفي، ليكن ليكن هون. لقيتوا مي؟ يا لقوا مي واخيرا لقوا مي. ليكوا وين لقوا مي؟ يا الحمد لله فيها مي كثير كمان. يلا كل واحد يشرب شفة مي، تمام؟ ايه كل واحد فيكم يشرب شوي. يا عمري شربوني انا كمان. هيلي بس، هيلي حرام. شربوها ليليان. اي وانا كمان، انا كمان ben de istiyorum. هيلين يا انا امك. الحمد لله يا رب. شو نلعب؟ Evet çok sıkıldım. Sabahtan beri buradayım. البنات قرروا يلعبوا لعبة غميضة هون بهذا المكان. Maç oynayalım. اف. Burada kayboldum. Yenge ben gözümü kapat. لا لا اينور بلكي نضيع هون. Yenge bir şey olmaz. Hadi kim gözünü kapatsın ben. تمام، مين رح يسكر عيونه اول شيء؟ لا لا ليليان انت لا تغمضي عيونك، خلي هيلين تغمض عيونها. روحي غمضي عيونك هيلين. اينور تخبوا من هيلين، يلا لنشوف. Haydi. اللي رح تشوفه اول شيء هيلين هو بيختار. شوفي هيلين، في ضوء هونيك، ضوء شو؟ شو هذا الضوء اللي هون؟ Anne bakar mısın telefon var. تلفون؟ لمين هذا التليفون؟ Çekiyor mu? يا في عندهم شبكة كأنه. Şebekesi çekmiyor bu da. Ne yapacağız? فرجيني لمين هذا التليفون يا ترى؟ يا لمين هذا التليفون؟ Anne ben aklıma çok güzel bir şey geldi. شو ماما؟ TikTok hesabına girelim adına bakalım. Aa, şey. ما في شبكة، ما في شبكة، بدها تفوت على حسابه تبع التيك توك تشوف شو اسمه. ماما ما في شبكة يا بنات، هذا التليفون فيه صور رعب، لا تفتحوها، فيه صور رعب، فيه صور رعب. فكرة التليفون اينور، ما بعرف. Çok korkunç. اتركوه هون، اتركوه هون، اتركوه هون، وين ما شفتيه اتركيه للتليفون. Korkunç fotoğraf. اركضوا من هون، في صور رعب، لك اركضوا. يا ربي حرفيا كان في فيديوهات رعب، ما بعرف صور رعب. اول ما شغلت الجوال ما كان فيه شيء رعب. ها لا تخافي ماما، لا تخافي. قررنا هون نلعب لعبة غميضة بهذا المكان المرعب المهجور كتير. هيلين غمضي عيونك ماما، يلا تخبوا يا بنات. هذه اينور، هذه توبة، هذه هيفي. لا تفتحي هلا ها هيلين، لا تفتحي عيونك. يلا يا بنات تخبوا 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 تخبوا. شوفي شو هاي الشجرة اللي عم تتحرك. هيلين في شجرة عم تتحرك هونيك يا جماعة، في شجرة هون عم تتحرك. شو هاي الشجرة؟ شو هاي الشجرة؟ مين عم يحرك الشجرة؟ اركضوا يا بنات، koşun koşun، لك في حدا عم يحركها ما بعرف. هاي الشجرة مسكونة، هديك الشجرة كانت عم تتحرك، ما عادت تتحركت يا بنات. يا الله نحن وين؟ Yenge korkuyoruz. ما تخافوا، saat kaç acaba؟ يا ربي شو قديش الساعة يا ترى؟ يا بنات saat 4، رح يطلع الفجر. Anne hırsızların vakti. يا اي والله وقت الحرامية. Hırsız mıydı? ايه لك هون كله محل كله برغل، ممكن يجي شو هذا الصوت؟ Belki ben o adamı gördüm. Belki o adam, o adam. Böyle عم تقولي يمكن هذاك الزلمة كان حرامي اللي شفناه. يا Yenge burada هاي هي ساعة ما بعرف، معقول هون ما في حارس او شيء؟ توبة شوفي، Yenge ben. شوف عيون توبة كيف، في شي وراي يعني؟ توبة توبة شو بكي؟ توبة شو صار عليكي؟ توبة بسم الله، توبة توبة شو صار عليكي؟ اينور وين المي هديك؟ Su. ضربيها شي كف. Yenge, orada biri var. في حدا؟ وين؟ وين في حدا؟ Kimse yok, görmüyoruz. يا بنات شو بدنا نعمل هلا؟ شكله حرامي، تخبوا وراها لهي الكنباية. توبة قومي، توبة ما قدرانة تقوم. اينور ما عم تقدر تقوم. يا جماعة شو صار عليها؟ توبة توبة، بسم الله الرحمن الرحيم. اينور فيقية لاختك. توبة توبة توبة، شو توبة؟ Biz neredeyiz? ما عم تعرف نحن وين؟ عم تقول نحن وين؟ توبة نحن بمكان اللي كنا فيه من شوي، ما في شي، لا تخافي، قرق ما في شي، ما في شي. ما بعرف شو بدنا نعمل. Yenge, ben su getireyim, o kalan suyu getireyim. ايه والله كان في شوية مي ضالة، جيبيها من كنت على وشها للبنت، صارت صفرة صفرة. روحوا روحوا. هيلين ماما شبكي؟ هيلين بطنها عم يوجعها. توبة يا الله. اينور عم تصيح. شوفي اينور، شو شفتي؟ لك ايه والله في بيت، في بيت يا جماعة. هذا تبع الحارس اللي هون، اللي توبة. لك هون في محل زلمة يا بنات هنيك. توبة لا تخافي يا بنات، هون في حارس. لك كأنه هذا الزلمة اللي شفناه. Amca, burası neresi? عمو وين هون؟ بوغدا بازاري. Burası buğda pazarı. ما نحن من شوي يعني كل شوي عم نشوف برغل. عمو ممكن تساعدنا وتخلينا نروح على البيت؟ تليفوننا ما عم يلقط شبكة، ما عندنا شبكة يا عمو، شو بدنا نعمل؟ Burada şebeke yok, benim özel telefonum var. عنده تليفون خاص فيه. عمو بترجاك تتصل، في عندي رقم لزوجي، شو رأيك تتصل فيه؟ يا بدي اتصل بجمال. واخيرا يا بنات، توبة توبة الحمد لله واخيرا لقينا واحد يساعدنا. لا عاد تخافي عمري، الحمد لله. هيفي ماما لا تخافي. عمو وين التليفون؟ تليفون نردا. Telefon kulübededir. اي تمام، تليفونه هون. شوفوا المكان تبعه. ياه هاي كلها كاميرات. كاميرا. ياه اخ واخيرا واخيرا. شوفوا هاي كل الكاميرات تبعه. حكيتي مع جمال؟ Evet. اي اتصلت اينور بجمال وحكت له وين نحنا، وجمال بعد شوي رح يجي ياخذنا. اي والله ونحن عدوا عدوا شوي لبينا ما يجي جمال. تعبنا كثير يا جماعة، هاي المخلوقة ضيعت حالها يا عمري. توبة يا حرام. هاي واخيرا عمري صوت سيارة، يمكن اجى جمال. اخ واخيرا اجى جمال يا ربي الحمد لله. الساعة صارت قديش؟ رح يطلع الفجر يا جماعة، رح يطلع الفجر ونحن لساتنا هون. جمال Deli misiniz buraya kadar gelmişsiniz? Kim yiyor buraya? جمال والله نحن تورطنا وقلنا بدنا نمشي اليوم وهيك صار فينا، شو بدنا نعمل طيب؟ Hangi mantıkla buraya geldiniz? شوف وين نحن، شوف جمال صرنا ما بعرف كم ساعة هون. يا عمري اشتقت لعبد الله وولاد. Sabahtan ağlıyor diyor annemiz nerede? يا عمري والله العظيم وانا كمان بالي عندهم. اركبوا يا بنات بالسيارة اركبوا. هلا بدنا نروح على البيت كلياتنا، بس احسن شيء شو رايكم ننهي الفيديو هون بهذا المكان الرعب؟ هون هلا بدنا ننهي الفيديو، هذا الفيديو اللي كتير كتير كان رعب ومخيف لدرجة. المهم هيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. إذا لهلا عم تشوفونا لا تنسوا تحطوا like، تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس ليوصلكم كل شيء جديد. رايحين على البيت ورايحين ننام هلا. Bye bye، بنشوفكم بالفيديو الجاي.